Hello everybody, I hope you're good and happy. Hello everyone, I hope you're glad and fine. سلام الله عليكم مشاهدينا الكرام في سلسلة دروس الثانية بكالوريا، واليوم سنتوقف عند مجموعة تمارين من الامتحانات الوطنية فيما يخص درس الأزمنة. ونعلم أن العديد من التلاميذ لا يفقهون في هذا الدرس شيء، والأكثر من هذا بعض التلاميذ إن لم أقل غالبية التلاميذ يظنون أنهم سيمتحنون فقط في زمنين فقط، وهما الماضي والمستقبل التامين، يعني الباست بيرفكت والفيوتشر بيرفكت، وهذا خطأ كبير لأن كل الأزمنة ستمتحنون فيها إن شاء الله في الامتحان الوطني. وقد تطرقت لستة أزمنة في فيديو واحد اللي هما البريزنت سيمبل، البريزنت كونتينيوس، البريزنت بيرفكت، الباست سيمبل والباست كونتينيوس والفيوتشر سيمبل، كلهم فيديو واحد اللي تقريبا المده ديالو 45 دقيقه، ولكن فيه 6 ازمنه، وفيديو اخر خاص بالفيوتشر بيرفكت، وفيديو اخر خاص بالباست بيرفكت، وشرحنا كل درس او كل زمن على حده، وعطينا التايم اكسبريشنز، وها شنو خاصك تشوف في الامتحان الوطني، وها شنو خاصك تخدم. اليوم نخدموا مجموعه تمارين من الامتحانات الوطنيه، يعني هذو مقتطفات من امتحانات وطنيه. ولنبدا على بركه الله. سؤال الشهير في الامتحانات الوطنية وبالضبط في اللانجويج هو put the verbs between brackets in the correct tense ولا in the correct form. اوكي، يعني ضع الفعل اللي بين قوسين، او ضع الفعل الذي بين قوسين في الزمن المناسب او في الفورم يعني المناسبه. المهم على حساب السؤال كيف بغاوه هما، لانه بعض المرات كيدخلوا فيه حتى جيران اور انفينيتيف. anyway نبداو بالجمله رقم 1. هنا عندنا نجيب صدقي بين قوسين get his degree in marketing before he started work at the bank. سالت الجملة. هنا كنلاحظوا عندنا جوج ديال الاكشنز، وهنا قلنا سالفا في الفيديو ديال past perfect فيما كانوا عندنا 2 اكشنز، الا واحد الفيرب كيتصرف في الباست بيرفكت والاخر كيتصرف في الباست سيمبل. وهنا كنلاحظوا ان started مصرفه، وهنا عندنا before قلنا، ولا رجعتوا للفيديو ديال past perfect غتسمعوا انني قلت لكم فيما كانت before الفيرب الجمله اللي غتتبع بيفور يعني من بعد سابجيكت، الفيرب غادي يتصرف فاش في الباست سيمبل، يعني اوتوماتيكلي الجمله الاخرى غتصرف في الباست بيرفكت. واول حاجه غادي نحطها من بعد نجيب صدقي هي هاد، وخاصني نكون عارف الباست بارتيسيبل ديال جيت اللي هو got ولا gotten، يعني اللي دار هاد got راها صحيحه، واللي دار هاد gotten راه صحيحه، يعني هنا صرف في الباست بيرفكت. علاش؟ لانه عندنا في هذه الجمله 2 اكشنز، جوج ديال الجمل، اوكي، وبيناتهم before. اوكي، ندوزو الجمله اللي موراها مباشره، يعني في نفس الامتحان الوطني. in 2007 كما هي between brackets we have conduct، بين قوسين عندنا الفيرب conduct a piece of research on developing customer services. هنا عندنا اكشن وحده وعندنا in 2007، وقلت لكم في الفيديو ديال التنسس فيما كانت عندنا in وانتم عدوزوا مثلا في 2020 يعني قبل 2020، سواء كانت 2019 ولا 2017 ولا 2007 ولا 2006 ولا 2005، اوكي، كاينه في زمن يعني في الماضي غتصرف الفيرب هنا في الماضي. اوكي، past simple he conducted، هنا عارفين هنا conduct هو verb regular verb، يعني غتزيدوا يعني دي conducted. he conducted a piece of research on developing customer services. سالت الجملة. كنبداو جملة أخرى. now he between brackets we have verb be the manager of a bank agency. هنا عندنا now، وكيف شرنا في نفس الفيديو ديال تنسس انه كتدل على شي حاجه كتجرى دابا، يعني خاصنا نصرفوا في البريزنت كونتينيوس، وشفنا في التنسس ديال البريزنت كونتينيوس انه كاينه ناو، رايت ناو، ات ذا مومنت، ات بريزنت، ستيل اند سو اون. اوكي، هنا عندنا الفيرب تو بي اللي كيتعتبر ستيتيف، واللي قلت لكم هو استثناء، يعني واخا نشوفوا هذيك ناو ولا رايت ناو ولا هادي راه ما كيتصرفش هو في الكونتينيوس، سواء بريزنت كونتينيوس ولا باست كونتينيوس، كيتصرف ديما في السيمبل. اوكي، دونك هنا غيتصرف في البريزنت سيمبل، وغادي نقولوا هي is the manager of a bank agency. اما كنت صاب شي فيرب اخر يكون كما بغى يكون، لنفرض مثلا كان سبيك ولا بلاي، غنقول now he is speaking، now he is playing. اوكي، يعني كنت صاب شي فيرب اخر من غير الفيرب تو بي. اوكي، هنا استثناء ديال الفيرب تو بي فقط. ندوزو لامتحان وطني اخر اللي هو رقم بي.
In a press conference, the president of Al Amal Association said, last October we start between brackets a project to fight illiteracy. هنا عندنا one action وعندنا هنا last October يعني أكتوبر الماضي. أوكي يعني هنا عندنا زمن الماضي لأنه عندنا one action. أوكي we started علاش حقاش عندنا لاست وقلت لكم فيما كانت لاست ويك لاست مانث لاست يير لاست فرايداي لاست اكتوبر لاست ديسمبر فيما كانت لاست راه كنصرف الفيرب في الباست سيمبل بحال ان و الزمن اللي غادي تكونوا فيه نتوما كدوزوا الامتحان الوطني ونزل. اوكي ندوزوا الجمله المواليه في نفس الوطني. we work between brackets with the Ministry of Education on the same project since then. هنا كاين عندنا الاشاره الزمنيه ديال since منذ ذلك الوقت يعني منذ اكتوبر الماضي. هنايا عندنا هذيك since وسينس هضرنا عليها في البريزنت بيرفكت قلت لكم فيما شفتوا since ولا for ولا already ولا just كتصرف هنا الفيرب في البريزنت بيرفكت. present perfect يعني هادو هما المفاتيح ديالك نهار الامتحان. اوكي بلا بهم راه ما يمكنش تعرف باش لما كنتيش عارفهم راه ما يمكنش تعرف تصرف اش من تنس غادي تصرف اش من زمن غادي تصرف. دونك انا شفت هنا سينس في هذه الجمله هذه غادي نصرف في البريزنت بيرفكت. وشنو هي الفورم ديال البريزنت بيرفكت؟ هي هاف في البريزنت زائد الفيرب في الباست بارتيسيبل. اذا عندنا وي هاف worked يعني نزيد دي worked نطقوا انتوما worked ولا worked المهم راك غتزيد ايدي. عندك امتحان كتابي وليس شفوي. عشان نجيو الجمله الاخيره I guess by the year 2022 we achieve between brackets our goals. اوكي هنا عندنا by the year يعني قبل سنه 2022 غادي نكونوا حققنا الاهداف ديالنا. اوكي يعني هنا بمجرد ما عندنا باي وعندنا 2022 غنديروا will have و achieve غنديروا غير they achieved will have achieved. هنا عندنا الفيوتشر بيرفكت وراه هضرت على التايم اكسبريشنز فيديو خاص سميتو الفيوتشر بيرفكت واخر سميتو الفيوتشر بيرفكت كونتينيوس. اوكي يعني هنا كنهضروا على امتحانات وطنيه ما كنجيبوش شي حاجه من راسنا. ندوزو لسي امتحان وطني اخر. عندنا اي بي ان وير ذات ناو يعني واخا كانوا منصرفين انا مبغيتش نصرفها يعني بغيت نمتحنكم فيها. اوكي هنا عندنا ناو اوكي الان يعني اللي كتصرف في البريزنت كونتينيوس ولكن هنا عندنا غير الفيرب تو بي اللي هو استثناء ما كيتصرفش الكونتينيوس. دونك شنو غادي نقولوا اي ام ان وير ذات ناو انا في وير ذات دابا. اوكي اما كنت صاب شي فيرب اخر قلنا سبيك ولا بلاي ولا كاع اوكي غنقول اي ام جوين اي ام سبيكين اي ام بلايين اند سو اون. اوكي ندوزو الجمله المواليه في نفس الامتحان. I come between brackets here 4 days ago after I visit Marrakesh. هنا عندنا two actions عندنا تو اكشنز اوتوماتيكلي بمجرد ما كنشوف تو اكشنز وبيناتهم افتر ولا بيفور ولا از سون از. المهم ترجعوا الفيديو ديال الباست بيرفكت وغتشوفوا بالضبط الاشاره الزمنيه اللي عطيتكم اللي غادي تعاونكم. اوكي هنا عندنا افتر الجمله اللي كتبعها اوتوماتيكلي كيتصرف الفيرب ديالها في الباست بيرفكت يعني اوتوماتيكلي الجمله اللي قبلها في الباست سيمبل. وهنا عندنا زائد حاجه اخرى هي اجاو مع الجمله الاولى يعني هنا خصني نصرف هذاك الفيرب كام في الباست سيمبل وغادي يولي كايم هذيك او غتولي هذيك ال غتولي say becomes a. I came here 4 days ago after I had visited Marrakesh. اوكي جيت هنا 4 ايام مضت. اوكي 4 ايام مضت بعد ما زرت مراكش. اوكي ندوزو الجمله المواليه في نفس الامتحان الوطني. I hope by the end of next week. شو هنا كاينه باي وكاينه next week يعني ماشي الفيوتشر سيمبل وانما الفيوتشر بيرفكت. هنا عندنا الفيرب اللي between brackets هو discover. I will have discovered most of the wonderful places in the south. اوكي يعني غادي نكون اكتشفت يعني اغلب الاماكن الجميله في الجنوب. هذا امتحان وطني واحد على شكل باراغراف يعني كيعطوك مجموعه ديال لي فيرب. هنا عطاونا مجموعه ديال لي فيرب خاصنا نصرفوها على حساب هما شحال بغاو يعطيو لهذا السؤال من نقطه. وبقاو عاقلين put the verbs between brackets in the correct tense or in the correct form. ندوزو لامتحان وطني اخر. The city council عندنا الفيرب تو بيلد ما تخليكمش هذيك تو راه بحال تو بيلد بحال بيلد بحال تو سبيك بحال سبيك. اوكي بغا يحطوا تي انفينيتيف يحطوه بغا يحطوه بير انفينيتيف يحطوه. اوكي عندنا ستاديوم 2 years ago قلت لكم فيما شفنا ago كنصرفوا الفيرب في الباست سيمبل مادام كاينه وان اكشن. The city council هذيك بيلد هذيك كتولي ت built a new stadium 2 years ago. كاينه بيلد وساند وسبيند ولاند هادو كلهم دي كتولي تي في الباست والباست بارتيسيبل. ندوزو امتحان وطني اخر. Before she became a doctor, Selma already to work
as a biology teacher for 2 years. اوكي عندنا هنا before وبطبيعه الحال كيتبع الفيرب مصرف في الباست سيمبل، وهنا الجمله فيها جوج ديال الجمل two actions. اوكي دونك اوتوماتيكلي الجمله المواليه تصرف في الباست بيرفكت. سلمى had already worked or worked، تخوا نتوما worked يعني دير ادي. اوكي as a biology teacher for 2 years. اوكي سلمى had already worked as a biology teacher for 2 years. هذا هنا عندنا الباست بيرفكت. ندوزو امتحان وطني اخر. عندنا at the moment في هذه اللحظه اللي بحال ناو، يعني خصنا نصرفو في البريزنت كونتينيوس ما عدا لك الفيرب تو بي هو اللي بين قوسين. a foreign NGO that means non-governmental organization to prepare. هنا ما عندناش verb to be اذا خصو يتصرف في البريزنت كونتينيوس. a huge project for human development in rural areas in Yemen. مادام هنا عندنا prepare خصو يتصرف في البريزنت كونتينيوس. دونك اش غادي نقول شنو هي الفورم ديال البريزنت كونتينيوس؟ هي الفيرب تو بي في البريزنت سيمبل زائد الفيرب كتزيدو ing. إذا a foreign NGO is preparing a huge project. كونسبت NGOs يعني organizations عنديرو are preparing. اوكي ندوزو الامتحان وطني اخير. by the end of this year، هنا عندنا مجرد ما عندنا by the end okay of this year my daughter will have obtained her master's degree in nuclear physics. اوكي يعني هنا عندنا by the end of this year اللي كتحتم عليا انني ندير الفيوتشر بيرفكت، وبطبيعه الحال اول حاجه كنحطها هي will have، والفيرب في الباست بارتيسيبل هنا كنزيدو غير ايدي. الجمله الاخيره we visited airfood but we not be between brackets to مرزوقه yet. وهضرنا في البريزنت بيرفكت في نفس الفيديو ديال التنسس انه في مكان يت ولا سو فار ولا انت ناو راه كيكون نيجاتيف ولا انتروغاتيف فورم ديال بريزنت بيرفكت، وهنا عندنا not. اذا غنديرو we have not been ولا we haven't been to مرزوقه yet. اوكي هذا كل ما يخص الامتحانات الوطنيه الخاصه بهذا السؤال، سؤال الازمنه. لهذا اياكم الاعتماد فقط على ما لديكم في المقرر. هناك بعض الامور درستموها في السنه الاولى او الثانيه في الثانويه، وهي كذلك تكون في الامتحانات الوطنيه. لهذا وجب عليكم اخذ الحيطه والحذر. تحياتي لكم واتمنى لكم كل التوفيق. تعتبرنا باي باي. See you.